بوتفيشه. ايه سيركلاو بينا من تحت، ما عندناش منين نخرجوا. حوسنا منين نخرجوا ما صبناش. من بعد كنا باقيين غير في السطح قاعدين. من بعد قالوا لنا الرجال راهم جاو، راهم طلعوا، ديروا courage يعني ما تخافوش. كي جاو من بعد تخبلنا في بعضنا، عدنا نعيطوا عدنا. من بعد كي جاو دخلت انا رحت تخبيت direct. تخبيت انا في البانكو. وراجل تاعي تما انا ما شفتوش، وعاشو زوج معاهم يحكيو عليه. قال كيما جاب لي جوره اللي ضرب بها، ضربوه بالرصاص، اللي بالموس اللي بالرصاص. واحد سلفي هرب، خو راجلي هرب، صوت على الحيط وهرب، وهادوك كاع ماتوا. دوستي وحده ذبحوها، هادوك كاع بالموس. بنتك؟ بنتي صغيرة مولات عامين، كان مربي فيها جدها ثاني، كبرت معاهم، كاع ماتوا. السلام عليكم. هذاك مصبر. الله يعلم حد. بقاو على خير.